في مباراة مثيرة ضمن منافسات كأس العالم لكرة القدم داخل الصالات الفوتسال، تلقى المنتخب المغربي خسارة قاسية أمام المنتخب البرتغالي بنتيجة RSF. المباراة أقيمت في دور متقدم من البطولة، وشهدت تفوقاً واضحاً للمنتخب البرتغالي الذي تمكن من السيطرة على مجريات اللقاء منذ بدايته وحتى صافرة النهاية. مجريات المباراة: انطلقت المباراة بحماس كبير من كلا الفريقين، لكن المنتخب البرتغالي سرعان ما فرض أسلوب لعبه الهجومي القوي. تمكن البرتغاليون من تسجيل الهدف الأول مبكراً، مما زاد من الضغط على المنتخب المغربي. حاول لاعبو المغرب تنظيم صفوفهم والرد عبر الهجمات المرتدة، لكن الصلابة الدفاعية للبرتغال حالت دون تسجيل أي أهداف. المنتخب البرتغالي واصل هجماته المكثفة وأظهر تناغماً كبيراً بين لاعبيه، مما مكنه من تسجيل 3 أهداف إضافية. الأهداف جاءت من فرص مدروسة ومن استغلال للأخطاء الدفاعية للمنتخب المغربي الذي عانى من قلة التركيز والتنظيم الدفاعي في العديد من لحظات المباراة. أداء المنتخب المغربي رغم الجهود الكبيرة التي بذلها اللاعبون المغاربة، إلا أن الفريق لم يستطع مجاراة قوة المنتخب البرتغالي. كانت هناك محاولات من الجانب المغربي لتعديل النتيجة، لكن الحظ لم يحالفهم، إضافة إلى الأداء المتميز لحارس مرمى المنتخب البرتغالي الذي تصدى للعديد من الهجمات الخطيرة. الهزيمة بهذه النتيجة الكبيرة جاءت بمثابة صدمة للمنتخب المغربي وجماهيره، خصوصاً أن الفريق كان قد قدم أداءً جيداً في المباريات السابقة خلال البطولة. هذه الخسارة تسلط الضوء على بعض نقاط الضعف التي يحتاج المنتخب إلى معالجتها، خاصة في الجانب الدفاعي والتحكم بالكرة تحت الضغط. العبر والدروس: بالرغم من الهزيمة القاسية، يمكن للمنتخب المغربي الاستفادة من هذه التجربة لاستخلاص الدروس للمستقبل. الأداء المميز للبرتغال يعكس المستوى العالي لكرة القدم داخل الصالات عالمياً، ويشير إلى ضرورة تعزيز التكتيكات والعمل على تطوير الأداء الفردي والجماعي للفريق. يظل المنتخب المغربي من بين الفرق القوية على الصعيد القاري، وقد حقق إنجازات كبيرة في السنوات الأخيرة. لكن هذه المباراة تؤكد على أهمية الاستمرار في التطوير والإعداد الجيد للتحديات الدولية الكبرى.